وأقبل العيد بالأفراح منتشيا، يا فرحة العيد زوري كل أحبابي، وبلغيهم تهاني القلب عاطرة، هنيتم العيد في أنس وأطياب. عيدكم مبارك وكل عام وأنتم. السلام عليكم، عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم وغفر الله لنا ولكم، آمين يا رب العالمين. إن شاء الله تكونوا كامل عيتوا بخير، إن شاء الله ينعاد عليكم لا فاقدين ولا مفقودين. اللهم اشف جميع المرضى المسلمين وارحم الأموات منهم يا رب العالمين. إن شاء الله ربي يحقق كامل أحلامنا وأحلامكم. la vidéo نتاع اليوم نتمنى إن شاء الله تكون لقيتكم كامل في صحة وعافية، إن شاء الله تكونوا فوتوا العيد مليح، صمتوا رمضان وفوتوه bien، إن شاء الله ربي يتقبل الصيام والقيام منا أجمعين، آمين يا رب العالمين. مرحبا بكم في الفيديو تاع اليوم، فيديو تاع العيد. شاركت معاكم مقتطفات خفيفة كي كنا نديرو في الكاطو، يعني هذه المرة ما قدرت ننزل والو، سواء في رمضان ولا في يعني كي كنت نخدم في الكاطو انا واختي ما قدرت ننزل حتى حاجة، بحكم انه يعني كان عندي ظرف، كانت توفات يعني ام صديقتي، وما هيش يعني فقط صديقتي، هي بمثابة الأخت. إن شاء الله ربي يجبر قلبها ويصبرها إن شاء الله هي وأهلها وذويها على فقيدتهم، ويجعلها إن شاء الله من أهل الجنة يا رب العالمين. إن شاء الله ربي يلاقينا بها في الجنة، إن شاء الله ربي يغفر ذنوبها ويصبر بنياتها إن شاء الله عليها. vraiment يعني تكتفت، ما قدرت ننشر حتى حاجة. عندي فيديوهات يعني كنت فيلميت يعني السمانة الأولى تاع رمضان وكلش، وبعد كي جات الجنازة صاي ما قدرتش باش ننزل حتى حاجة، كل حاجة جاتني صامته. ادعوا لها ان شاء الله ربي يرحمها وربي يصبر ان شاء الله بنيتها عليها. هنايا كنت نفيلمي في اللبسه نتاع مياسين، هذه اللبسه كانت شراتها لها ماما، لبستها لها زعما ال premier jour تاع العيد. après يعني هاكم تعرفوا الاولاد الصغار معايا يخرجوا يدخلوا موسخين رواحهم، surtout صغار اللي ما يعرفوش صلاحهم. هيا خرجت لعبت شوية مع الاولاد والبنات ودخلت ليا comme si عندي سمانه ملي لبستها لها، دخلت ليا مدوده وليت عاودت بدلت لها ولبست لها لبسه تاع deuxième jour تاع العيد كنت شريتها لها انا. كيما راكم تشوفوا كانت اللبسه نتاعها بزاف cute. هاد العام ما كانوش دخلوا يعني les robes بزاف، كانت généralement يعني اللبسه اللي كانت tendance هي السراول هادو تاع ساموراي و pattes d'éléphant. l'essentiel كنت شريت لها يعني هاد ال jogging وشريت لها هذاك السروال، قلت لكم شريتها لها ماما، يعني اللبسه الموف هذه كانت شريتها لها ماما، وانا كنت شريت لها هذا ال tenue كما راكم تشوفوا. صباط كنت شريت لها يعني صباط واحد، كل شيء غالي ما لحقناش vraiment، كل شيء غالي يعني تكسو الاولاد كسوه وحده تستقام لكم واحد المليون، ولا اللي عندهم الاولاد يعني راهم شافوا الاسعار كيفاه، يعني ربي ان شاء الله يقدر المحتاجين واللي ما عندهمش. l'essentiel هنايا كنت يعني نسقت لها اللبسه وقعدت فيلميتها لها، جات ما شاء الله. شوفوا لي هذاك الخاتم يا عمري يا عمري كيف جا في يدها ما شاء الله، بسم الله قل هو الله. ان شاء الله ربي يحفظها وينبتها نبات حسن، ان شاء الله تكبر في العز ودلال يا رب العالمين. ان شاء الله ربي يفرح على الكتكوته نتاعي. l'essentiel جاتها اللبسه ما شاء الله، كنت بارطاجيت معاكم يعني اللبسه نتاعها، ادخلوا la chaîne نتاعي تلقوني حطيت لكم اللبسه نتاعها في les stories وحطيتها لكم في المنتدى، يعني حطيت لكم كيفاش خرجت نهار العيد ما شاء الله. vraiment يعني حلاوة العيد هي اللبسه نتاع الصغار والزهو نتاع الصغار. ندعي ان شاء الله ربي يرزق كل محروم، نتوما ثاني دعواتكم لكل واحد وكل وحده راهي محرومة من الذرية، ان شاء الله ربي يحل حزامهم ويرزقهم الذرية الصالحة، هما ثاني يعيشوا هذه الاجواء وهذه الفرحة مع اولادهم، puisque البنه نتاع الاولاد وحدها كي يكون عندكم bébé في الدار مش كيما كي يكونوا غير الكبار. ال bébé هو اللي يخلق لك الجو نتاع العيد وتحسي بالبنه نتاع العيد، malgré يعني لو كان يطرطق غير محراقة برك في الدار تحسي بالبنه تاع العيد. au contraire يعني كي تعودي وحدك وما عندكش عيش صغير في الدار. ان شاء الله ربي يحفظ كامل ولادنا، واللي ما عندوش ان شاء الله الذرية ندعو لهم كامل ربي يرزقهم الذرية الصالحة. وهي ثاني هنا راهي متهليه في روحها، لا نسيت لها ال sac تقول لي يا دودو ديري لي ال sac نتاعي، لا نسيت الخاتم تقول لي ديري لي خاتمي، هنايا نسيت الساعة قالت لي كيفاش عدت نخرج بلا ساعة ديري لي الساعة نتاعي. ما شاء الله يعني génération هذه. تعرف كل حاجة، مش كيما احنا الجيل نتاعنا كنا شوية ما نعرفوش كيما هما هذه ال génération، يعني من نهار الاول يزيدوا متحلبين. شوفوا كيفاش راهي تخزر في روحها، vraiment خرجت ما شاء الله، خرجت cute، الشعر كيفاه واللبسه كيفاه، قل هو الله ما شاء الله. هنايا كانت خارجه يعني سيكات روحها، الله الله كيما راكم تشوفوا، درت لها الريحة وراهي خارجه. هنايا عجبتني كي جات فايته على البنات، شوفوا كيفاش تكبرت عليهم. قلت لها انا علاه ما سلمتيش على البنات، علاه ما قلتي لهمش صحة عيدكم؟ قالت لي هاني حبست وقلت لهم صحة عيدكم. كيما راكم تشوفوا كانت راحت تغافلت جارتنا، ومن بعد ما دخلت ليا كيما قلت لكم وسخت قشها حشاكم، واللي تعاودت بدلت لها، كانت مشنفه ما عجبهاش الحال كي بدلت لها حوايجها، عجبتها يعني اللبسه نتاع ماما خير كيما شفتوها، يعني كانت غير تتخنزر. بعد ما كملت سيكيتها وعدلتها الله الله، ايا تحليت في روحي انايا، كنت لبست هاد la robe جاية شوية قصيرة، جاية نتاع ساتان، في اللبسه نتاعها جات ما شاء الله. و deuxième عيد كنت لبست يعني هاد la robe اللي جاية rose clair، ثاني لبستها جاية ما شاء الله، tissu نتاعها ثاني جاية شغل glacé، مش ساتان بصح جاية glacé في الساتان، ما نعرفش نسمي les tissu يات بصح l'essentiel. ثاني في اللبسه نتاعها جات تهبل. هنايا كنت شاركت معاكم الكاطو، هنا كي كنت نحط في الكاطو كيما قلت لكم هذا العيد يعني ما صورت معاكم حتى حاجة، ما حطيت حتى حاجة، لا غالب كان عندي ظرف يعني قلبي ما سمحليش باش فشلت، ما قدرت نحط حتى حاجة، ما قدرت نصور حتى حاجة في les stories تاع الانستغرام، وحبست وليت ما نحط والو. لا غالب كي تكوني في قلبك ما كش bien كلش، وتشوفي باللي اختك ماهيش زاهيه ما تقدريش تزهاي. ان شاء الله ربي يفرج عليك شيماء، ان شاء الله ربي يجبر بخاطرك حبيبتي. هنايا شاركت معاكم الكاطو، كانت اختي يعني دارت كما قلت لكم، انا ما قدرت ندير والو، انا درت غير التشارك والمشوك، هذا مكان tellement يعني كنت فشلانه، plus راني شوية مريضه من ال moral تاعي، فوت رمضان يعني ça va pas، ما كنتش مليحة. المهم كيما راكم تشوفوا الكاطو جا ما شاء الله، جا الله يبارك. هذاك تاع noix de coco، هذا اللي مكتوب فيه عيد سعيد، هذا تاع القطايف يجي لداخل محشي بالكراميل. ودارت ثاني سيجار، كاين اللي حشاتو ب noix de coco ولا و Nestlé، وكاين اللي حشاتو بالكاوكاو والنوتيلا، وكاين اللي دارتو Ferrero Rocher. كيما راكم تشوفوا جا ما شاء الله prestige pardon décor كيفاه l'essentiel جا ما شاء الله. نقولها يعطيك الصحة ميمي. المهم كيما راكم تشوفوا الصابلي ثاني يعني كنت تعاونت انا وياها، هي دارتو انايا كنت لصقتو كيما شفتوا يعني في بداية الفيديو. اقعدي دندي هدى دن. ايه شفت اقعدي تاكلي. المهم كيما راكم تشوفوا قلت لكم شاركت معكم يعني مقتطفات من كل حاجة شوية. ومن بعد انا بعد ما كملت يعني حطيت الكاطو وطيبت لاتاي وحطيت ال jus، رحت للشخشوخه. ماما كانت دوزنت الشخشوخه وانايا كنت يعني وقفت معاها برك، هي راح تتغافر. درنا ثاني شخشوخه جات الله يبارك، جات حارة وجات حلوة. وهذا مكانش الله ينعاد علينا بالصحة والهنا، ان شاء الله ربي يحقق كامل احلامنا واحلامكم، ربي يتقبل ان شاء الله الدعاء والصيام والقيام، وينعاد علينا ان شاء الله بالخير والبركات. العيد malgré يعني تكوني ما كيش متهنيه، malgré تكوني عندك مشاكل عندك ظروف، بصح لازم تحاولي تخلقي الجو هذاك تاع العيد في مع عائلتك. ما لازمش تخلي العيد يفوت صامت، لازمك يعني تتحركي، تبدلي الجو، ديري بخور، l'essentiel تخلي الجو نتاع العيد، ما لازمش تخلو البنه نتاع العيد تروح. شخشوخه ثاني جات الله يبارك، جات بالطبع والشان، جات ما شاء الله. وهذا مكان حبوباتي، نخليكم الانستغرام تاعي هنايا ايامات ان شاء الله، ونرجع نحط لكم les stories دودو تيغي ميسونا. وتهلاو في رواحكم، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو. ما تنساونيش ب les commentaires و les partages نتاعكم، والسلام عليكم.